السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا، ما دمت هنا إلا وأن لك رغبة كبيرة في التميز والتألق، وهذا ما ستحصل عليه إن شاء الله، خصوصا في مادة العلوم الفيزيائية والكيميائية. كل ما تحتاجه منك هذه المادة بالأساس هو التركيز. إذن حاول أن تتخلص من كل ما يمكن أن يشتت ذهنك، كاع لي بيرتوباسيون اكستيريور حاول تخليها جنب، وكبر الشاشة د لا فيديو وخليك معايا. يلا حتى أنا غنختفي باش نخليك تركز غير مع الدرس بالأساس. بالتوفيق. على بركة الله نبداو أول درس اللي هو لي زوند ميكانيك بروغريسيف، أي الموجات الميكانيكية المتوالية. غنشوفو لا ديفينيسيون اللي عطاو. Une onde mécanique est le phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu matériel élastique sans transport de la matière. الموجة الميكانيكية هي ظاهرة انتشار والتشوه اللي هي perturbation في واحد الميليو، يعني في واحد المكان مادي مرن élastique. sans transport de la matière يعني بدون انتقال المادة، كيكون عندنا انتقال الطاقة بدون انتقال المادة. فمثلا غنشوفوا الحبل أو الرسور، أن المادة د الحبل أو المادة يعني المكونات د الحبل كيبقاو هما واخا كنديرو فيهم واحد التشويه، كتبقى المادة ولكن كتنتقل واحد الطاقة. داكشي علاش كنشوفوا كاع أصلا ديك الديفورماسيون، يعني هذاك التشويه. لي تيب دوند ميكانيك بروغريسيف عندنا دو تيب، جوج الأنواع اللي هما لوند ترانسفيرسال اي لوند لونجيتودينال. لوند ترانسفيرسال الموجة المستعرضة، حيث كتكون عندنا هذيك الديريكسيون دو ديفورماسيون اي بيربونديكولير على الديريكسيون دو بروباغاسيون. اتجاه التشويه كيكون متعامد مع اتجاه الانتشار. غنشوفوا واحد لا فيديو اللي غتبين لنا مزيان هذه القضية. بالنسبة للوند لونجيتودينال كنشوفوا بأن اتجاه التشويه كيكون هو نفسه اتجاه الانتشار، يعني موازي معه، ما كيكونش عمودي. عندنا لي سكو كونسيرن هاد لي ديمونسيون دوند، كاينه موجة أحادية البعد وثنائية البعد وثلاثية البعد. الموجة أحادية البعد اللي هي لوند مونوديمونسيونيل، حيث كتكون عندنا البروباغاسيون a lieu dans une seule direction، كيكون عندنا الانتشار ديالها في اتجاه واحد، او الا بغينا نديرو الدراسة ديال هذيك الموجة او الاسقاطات كنديروهم غير على واحد لاكس واحد. بالنسبة للوند بيديمونسيونيل كتكون عندنا البروباغاسيون a lieu dans un plan، يعني كتكون عندنا في دو ديمونسيون. الا بغينا ندرسو الحركة خصنا ضروري خصنا جوج ديال لي زاكس اكس اي او لا اي زد. بار اكزومبل القضيه ديال سطح الماء، يعني خصنا الدراسه كندرسوها على مستوى واحد البلون اللي هو السطح. وبالنسبه للاخر موجه اللي هي لوند تري ديمونسيونيل ثلاثيه البعد، اللي كتكون فيها البروباغاسيون ا ليو دون ليسباس، كتكون عندنا 3 ديمونسيون. بار اكزومبل الموجه الصوتيه، فالصوت كيتسمع في جميع الاتجاهات. إلى نتج عندنا واحد الصوت كنسمعو عن أمام وعن خلف وعن فوق وعن أسفل، يعني كينتشر في جميع الاتجاهات. عندنا ما يسمى بلوند سونور. شكون هي هاد لوند سونور؟ الموجة الصوتية est une onde mécanique longitudinale، هي واحد الموجة ميكانيكية طولية très dimensionnelle، كتنتشر في واحد الفضاء اللي هو ثلاثي الأبعاد. sa propagation nécessite la présence d'un milieu matériel، وباش تنتشر ضروري خصها واحد الميليو، واحد المكان اللي هو مادي، يعني ما يمكنش تنتشر في الفراغ. هادشي غنفهموه من بعد. فالموجات اللي كينتشروا في الفراغ معروفين هما اللي ما كتكونش فيهم المادة، ما كيكونوش ملموسين. مثلا الموجات الكهرومغناطيسية. غنشوفوا لا سوبربوزيسيون دو دو زوند، بمعنى آخر هي تراكب أو تطابق جوج د الموجات.
قالوا لنا بلي deux ondes mécaniques peuvent se superposer sans ça perturber. جوج د الموجات الميكانيكية يمكن يتسوبربوزاو، مثلا يتراكبوا فيما بيناتهم sans se perturber، يعني بدون ما تحدث لهم واحد البيرتورباسيون. كنقولوا بيرتورباسيون يعني هذيك لا فورس باش جايه الموجه باش جاي التشويه ما كيوقع لهاش الخمود. غنتقلوا للفقره ديال لا سيليريتي دو بروباغاسيون دي نوند. اللي كنقولوا لا سيليريتي يعني هي الفيتاس دو بروباغاسيون، هي سرعه الانتشار. لا سيليريتي دو بروباغاسيون سرعه انتشار واحد الموجه. ديفينيسيون: هاد لا سيليريتي كنرمزوا لها غالبا ب في. La célérité d'une onde progressive dans un milieu monodimensionnel est donnée par السرعة غالبا ديال واحد الموجة كندرجوها في واحد المجال اللي هو أحادي البعد مونوديمونسيونيل على سول أكس. شنو هو التعبير ديالها؟ في دائما كتساوي المسافة المقطوعة على المدة المستغرقة، في إيكال دي سور دلتا تي. هاد دلتا تي يعني المدة يعني الفرق الزمني، هي تي فينال لو طون في البوان فينال موان تي او بوان انيسيال، اللي كتساوي ام بريم يعني المسافة بين النقطتين على دلتا تي المدة الزمنية اللازمة باش يقطع هذاك التشويه ديك المسافة بين النقطتين. افيك في لا فيتاس دوند اون متر بار سكوند، دي لا ديستانس باركوري بار لوند اون متر، دلتا لا durée de parcours en secondes. علاقة سهلة اللي يرد لواحد البال هو لي زونيتي الوحدات. غالبا كنخدمو غير بالمتر بار سكوند، يعني إلا كنعطيك السنتيمتر أو الديسيمتر أو الكيلومتر تعرف تحولهم، وإلا كنعطيك بالساعة تحولها دائما للثانية. Les facteurs influençant sur la vitesse de propagation. شنو هما العوامل المؤثرة يعني influençant على لا فيتاس، هاد سرعة الانتشار ديال واحد الموجة. غنبداو بليلاستيسيتي ديال واحد الميليو. قال لك لا سيليريتي دون اوند اوغمونت افيك لاستيسيتي دي ميليو دو بروباغاسيون. سرعة انتشار واحد الموجة كيتزاد تناسبيا مع مرونة ذلك المجال فاش منتشرة هذيك الموجة ولا ذاك الوسط. هذه راه باينة. لانفلونس دو لينيرسي دو ميليو. القاعدة كتقول بلي لينيرسي دو ميليو اي غراند بلي لا سيليريتي اي فيبل. سيتادير قداش ما تزاد صلابة هذاك الوسط فين كتنتشر الموجة إلا ونقصات سرعة انتشار هذاك الموجة داخل داك الوسط. حاليا غندرسو الفاكتور اللي كيتسمى لو غوتار تومبوريل، أي التأخر الزمني. Le mouvement du point M' reproduit le mouvement du point M, mais avec un décalage dans le temps ou retard taux exprimé par la relation. تو كتساوي ام بريم على في. كمثال باش نوضحوا القضيه، عندنا المثال ديال الحبل، عندنا جوج النقط على مستوى الحبل متباعدين، ناخذ واحد جوج نقط، وحده نسموها ام وحده ام بريم. قال لك اسيدي باللي النقطه الثانيه اللي كتجي مع التشويه اللي كنديروا في الحبل، احنا عندنا واحد الاهتزاز على مستوى الحبل، هذوك النقط بجوج غتكون عندهم نفس الحركه اي نفس التشويه. إلا تهزت الأولى الثانية من بعد واحد المدة، هذيك هي لو غوطار. لو غوطار هو المدة اللي فارقة بين الاهتزاز ديال النقطة الأولى والاهتزاز ديال النقطة الثانية. وكما كنعرفوا دائما بأن السرعة هي المدة المستغرقة، هي المسافة المقطوعة على المدة المستغرقة، أي في كتساوي ام بريم على طو. إذا إلا بغينا طو شنو هي؟ هي ام بريم على في، المسافة المقطوعة على السرعة. Avec ton شنو هو لو غوتار تومبوريل اون سيكوند. ام بريم هي لا ديستانس بين هذيك ام و ام بريم اللي هي بالمتر، وفي لا فيتاس ديال الموجة اللي هي بالمتر بار سكوند. وبصيغة أخرى هذا التأخر الزمني هو المدة فين كانت عندنا الموجة في النقطة ام بريم ناقص المدة
اللي كانت عندنا الموجة في النقطة ام. إذا يمكن نقولوا بأن طو كتساوي تي ام بريم موان تي ام اللي كتساوي ام بريم على في. كاينه واحد القاعدة كتقول بأن لا غولاسيون اونتر إيكغيك ام اللي هو لومبليتود دو بوان ام اي إيكغيك ام بريم اللي هو لومبليتود ديال النقطة ام بريم. لومبليتود يعني الاستطالة، بمعنى آخر هو فاش كيوصل داك التشويه لديك النقطة مثلا على مستوى ديك لاكورد اللي هي الكردة. داك التشويه يعني داك اللي بصيغة أخرى هو ديك الحركة اللي كديرها ديك النقطة، داك الاهتزاز. عندنا القاعدة كتقول بأن إيكغيك إم بريم فواحد لو طون اللي هو تي كيساوي إيكغيك إم في نفس لو طون ناقص داك الروتار اللي درسنا قبيلات. ويمكن نكتبو أيضا إيكغيك إم دو تي كتساوي إيكغيك إم بريم دو تي بلوس طون. غنشوفو هاد المثال البسيط اللي كيورينا كيفاش نحسبو سرعة انتشار واحد الموجة صوتية. الوغ عندنا واحد جوج لي ميكرو متباعدين بواحد المسافة اللي هي دي كتساوي 3.4 متر، وعندنا واحد الجهاز اللي كيحدد لنا الوقت فوقاش التقط كل ميكرو هذيك الموجة الصوتية. الوغ لا فيتاس قلنا هي المسافة المقطوعة على المدة المستغرقة. المسافة اللي غتقطعها الموجة بين الميكرو الأول والثاني هي دي، والمدة المستغرقة باش تقطعات هاد المسافة شنو هي دلتا تي اللي هي غنحسبوها بواسطة هاد الحساسية الأفقية اللي عطاونا، أن عندنا كل ديفيزيون يعني كل مربع اوريزونتال كيشكل جوج ديال الميلي سكوند. حنا عندنا 5 ديال المربعات بين الاهتزاز الأول والاهتزاز الثاني. عندنا 2 ميلي سكوند غنضربو 5 في 2 ميلي سكوند ونحولو هاديك الميلي سكوند للسكوند، حيت قلنا دائما خصنا نحتفظو بالوحدات. لا ديستونس تكون بالمتر و دلتا تي تكون بالسكوند، وغنحصلو على الفيتاس اللي هي 340 متر بار سكوند.